كلنا واحد. اليوم وصلنا رسالة الأحرار 150,000 مواطن. كفو وشيعي وسني يوم اليوم خيال كلهم في ساحة الإرادة حتى يتفقون على كلمة واحدة. حتى يتفقون على كلمة واحدة. كل أهل الكويت لا تنسى اخوانك بالسجن. لا تنسى اخوانك بالسجن. يوم متضامنين مع شبابنا المعتقلين. وثاني امر مع ابطالنا النواب الاحرار المعتقلين. يجب ان تصل الى اكبر راس في البلد.